احد زبائننا اللي استلم ويانا T77، راح يشاركنا اليوم الحوار ويحكي لنا عن الخصائص والمواصفات السياره. استاذ احمد، مساء الخير. شلونك؟ احوالك؟ صحتك؟ هاي الف مبروك على استلام السياره. والله نحب تحكي لنا لزبائننا انه على السياره، شنو تجربتك وياها؟ والله استاذ، هاي السيارة انا اخذتها جديده، يعني بالنسبة للمواصفات والرفاهية سيارة مكامله ومفوله. بالنسبة للبنزين اقتصاديه، ينسى البنزين. يعني انا صار لي تقريبا اسبوع افتر بيها، لحد الان يلا خانتين نزلت. طبعا تبريد والظهر وافتر وامشي بها سرعه. بالنسبة للسرعه مشيت تقريبا 190 190، لان شوارع ما تسمح امشي بها سرعة وما اقدر اعبر بها مكانات بعيده. شو تقول عليها اذا نقارنها بالكوري؟ والله هو يعني هو انت سايق المحرك مجرب أستاذ، كوري المحرك سابقا؟ كل السيارات انا الجديدة مجربها. إيه. اذا نقارنها هي المكافئ غير ياباني، بعد ايش تكره من عندها؟ هي المحرك مالها المحرك فولكس واجن والجير ألماني. تويوتا، والجير المحرك تويوتا ألماني. ايسن. والله نقارنها أنصح. يعني وين يعني السبورتج والتوسان، شنو رايك يعني؟ والله رفاهيتها وجماليتها. انت مجرب التوسان؟ عندك كان سابقا؟ توسان وسبورتج والسوري، ثلاثة راكب هنا. فرق بس طبعا احنا شوي السعر اقل وانسب بالعرض ايضا وبالقسط. أستاذ، بالنسبة يعني مقدمه مليونين، يعني جدا رخيصه. عندك صيانة مجانية لمدة سنه، سنة ضمان مجانية 5 سنوات. 5 سنوات. احنا نشكرك استاذ احمد انه اقتنيت لا، سيارتنا، بالعكس أستاذ. وان شاء الله احنا بخدمة زبائننا الكرام. هاي تحياتي انا استاذ احمد. يعني أستاذ. في أمان الله.